السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خوتنا أخواتنا، ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناتكم مستر سليم لتتكلم على كرة القدم الجزائرية والعالمية وجديد المحترفين الذين يلعبون في مختلف الدوريات الأوروبية. كما العادة والعوايد خوتنا، باش ما نطولوش عليكم، اليوم جينا نحكيو على المنتخب الوطني الجزائري. وبما أننا رانا في كأس إفريقيا، على بالي بلي طولت بزاف نورمالمون نحكي على كأس العرب وكأس إفريقيا، كانت صارت لي بروبليم في لاشين والحمد لله فريت البروبليم هذا. واليوم راني عاودت وليت لكم مشاهدينا الكرام في فيديو اليوم باش نتكلموا على كاس افريقيا وما يجري في كاس افريقيا. وخاوتنا اليوم جينا نحكيو على اشياء صارت في كاس افريقيا بعد مباراه السودان. المنتخب الوطني الجزائري اللي كما على بالنا فاز على منتخب السودان ب3-0 من توقيع مازا ومحرز. الحمد لله خوتنا، بدايه موفقه بالنسبه للمنتخب الوطني بعد ما كانت عنده عقده في المباريات الاولى في كاس افريقيا اللي كان يتعادل فيها كما صارت في الدورتين اللي فاتوا. على كل حال خوتنا، اليوم جينا نحكيو على المشاكل اللي صارت. بونجاح اللقطه اللي خرجت ودارت ضجه كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي مع الشعب الجزائري اللي خرج زعفان من الملعب وما حبش يتصافح مع محرز. ولكن بعد ما صارت هذه البلبله كامل، بيتكوفيتش تكلم مع اللاعب ديالو اللي هو بونجاح وقال له علاش، حب يستفسر يعني. بونجاح بما اننا جزائريين ونحبوا نفسروا الامور، يعني شفناه باللي في الملعب كان عنده مشكل بينه وبين بولبينا وعموره اللي ما كانوش يمرروا الكرات. تعرفوا كل مهاجم يحب يسجل هو الروح، يحب يسجل الاهداف ديالو هو. دونك الله غالب تصرى امور كما هذه. بعد ما زاد تكلم معه محرز وزاد تكلم معه ماندي، بيتكوفيتش دار رجل الامور تاعو في غرفه تبديل الملابس. الحمد لله ما كان حتى مشكل لحد الان مع بونجاح. يعني قال لهم باللي يا ودي لحظه يعني غضب وفاتت في كرة القدم فقط، يعني بعد ما نخرجوا نبقاو كامل اصحاب ونبقاو كامل. لحد الان ما كان حتى مشكل في المنتخب الوطني، يعني في وسط لاعبين المنتخب الوطني مصادر رسميه كل حاجه راهي تمشي يعني ريغلو، ما كانش لي بروبليم. باسكو بعض الناس تساءلت اسكو هذا راح يدير بلبله في وسط اللاعبين الجزائريين ام لا، لكن الحمد لله ما كان حتى مشكل. والمشكل الثاني خوتنا اللي شفناه مونك دي ريسبي بالنسبه للاعب لاعب زروقي. كلنا نعرفوا لاعب زروقي وتراجع مستواه مع المنتخب الوطني، خاصه مع الفريق ديالو يعني اللي ماهوش يقدم اشياء كبيره سواء مع الفريق ديالو ولا مع المنتخب الوطني. ولكن حنايا كما نقولوا ما نقيسوش الشخصيه تاع لاعب، حنا نعرفوا لاعب كره قدم يعني نتعاملوا معه على شكل انه هو لاعب كره قدم، ما نتعاملوش معه باشياء قله احترام ولا. ولكن ما شاهدنا في الندوه الصحفيه كي خرجوا من الملعب وجازوا في التونال تاع باش يخرجوا، كان فما ندوات صحفيه ويتكلموا مع اللاعبين، يعني كما يقولوا يطرحوا عليهم بعض الاسئله. ولكن شفنا باللي زروقي وقف يستنى في الاسئله وما طولوش كامل لو ريسبي هذاك وما قيموش كامل كما نقولوا حنايا بالعاميه ديالنا، ما طولوش كامل قيمه. شغل قاعد يستنى هكذا وخلاوه هكذاك. دونك سي تلقى راسو راح عيب ستينونت، رغم انه يبقى انسان خوتنا. شغل ماشي حنا كنقولوا زعما زروقي ماهوش لعاب وعلى بالنا بلي راهم يفرضوا فيه في المنتخب الوطني وكذا وكذا وكذا. ولكن الحمد لله الوسط الميدان يعني بعوده زروقي وعوده بوداوي للمستوى الكبير اللي قدموا مع السودان، يعني راح نتكلموا عليه في فيديو اخر اللي حتى واحد ما يتكلم عليه هذا اللاعب هذا. لكن شفنا انه كذلك عوده مازا، عوده لاعبين اللي راهم يقدموا مستوى كبير مع المنتخب الوطني، يعني ماهوش يدخل يعني اساسي. خلاص يعني هذا الشيء هذا ما يجوش انك تتكلم ولا دير له جاست يعني اللي ماهوش يعني اللي تتجرحوا به ولا اللي توسي. خلاص الله غالب، هو واش ذنبه انه المدرب ولا الناخب الوطني عيط له باش يلعب مع المنتخب الوطني؟ هو واش ذنبه؟ انا واحد من الناس، انا ما عنديش مستوى تاع فريق وطني، لو كان عيط لي فريق الوطني نروح نلعب في الفريق الوطني زعما. ما عنديش زعما حاجه نديرها ولا الا اني نروح نلعب في الفريق الوطني وبس. هذا ما كان هكذا خوتنا. دونك ان مونك دو ريسبي اللي صرا بين الصحفيين الجزائريين وزروقي، ماذا بينا ما يتعاودوش امورات كما هذو. كامل نغلطوا خوتنا باش ما نطيحوش على الصحفيين ونوصلوا لهم هذاك كما يقولوا نوعا ما من نستهزئوا بالصحفي الجزائري. لا بالعكس، الحمد لله حنا ما راناش من هذوك الناس، مي نقولوا باللي هذا الفعل هذه يعني خطا غلط وماذا بينا ما تعاودش. وبالك دارها سون فير اتونسيون، الصحفيين داروها سون فير اتونسيون ولا كانوا يسنوا في لاعب واحد اخر. يعني ما نحكموش على الناس في الغيبيه بلا ما نسمعوا منهم ولا نفهموا واش صرا اكزاكت. كما قلت لكم مشاهدينا الكرام، هذه الاثنين الامور هذو اللي صراو بعد مباراه السودان. المشاكل هذو الحمد لله تريقلا. وبالنسبه لزروقي ان شاء الله ما يكونش الذهب هذاك المحل يعني باش يغيضوا الحال ولا. مارك زروقي من رغم المستوى تاعو ولكن نستحقوا كما يقولوا راماسور دو بال، نستحقوه كي يكون معنا، فاهم؟ شغل ما يهمش، هو راه لاعب في المنتخب الوطني كل احترام والتقدير.
بون في اللعب بيان سور راح ننتقدوه، ولكن انتقاد بناء، انتقاد اللي ما راحش يمس بالكرامه تاع اللاعب، هذا ما كان خاطنا. وبالنسبه للمباراه الثانيه اللي راح تكون امام بوركينا فاسو باذن الله تعالى، انا الوقت اللي ندير فيه الفيديو اليوم راح يكون اليوم راني السبت، غدا الاحد باذن الله راح تكون مباراه المنتخب الوطني امام نظيره البوركينابي على الساعه 6:30. التشكيله المحتمله بالك باذن الله لا كتب لنا ربي وقدرنا باذن الله، راح يكون كل يوم فيديو على المنتخب الوطني ولا على كاس افريقيا وعلى جديد المنتخب الوطني واش راح يصرى. خوتنا ما تراطيوش، ننصحكم باش ما تراطيوش، هذه الا البدايه فقط. عندنا مصادر رسميه، عندنا عباد نعرفوهم، عندنا ناس يعني يزودونا بالمعلومات، دونك ما تراطيوش باذن الله، راح تلقاو كل جديد في هذه القناه. خوتنا العزاز بالتوفيق للمنتخب الوطني الجزائري، وباذن الله تعالى ان شاء الله نكونوا حاضرين ونشوفوا المقابله ونتفرجوها كامل كيف كيف. دونك بالتوفيق للمنتخب الوطني الجزائري، وانا نتمنى ان نزيدوا نفوزوا بهذا اللقاء هذا باش نكملوا المباراه الثالثه امام غينيا ان شاء الله. يعني نلعبوا هذه المباراه هذا ما راش مبريسيين ولا حاجه ما يتقلقنا باذن الله. ان شاء الله كونوا في الموعد خوتنا غدوه ان شاء الله على 6:30، وهذا الفيديو راح يتحط. دوموندي منكم حاجه خوتنا، انايا عندي شحال ما بارطاجيت في اليوتيوب، وعندي شحال ما هضرت على كره القدم، خاصه في التيك توك وانستغرام وكذا وكذا وكذا، كنت مشغول بمحتوى اخر. يعني ماذا بكم خوتنا تخلي لايك، تتابونا، وتخليونا رايكم في لي كومونتير في الفيديو ولا في الحوادث اللي صراو، ولا اي حاجه تفيد كره القدم الجزائريه ولا تفيدني انا شخصيا ولا تفيد الناس اللي راهم معاكم في لي كومونتير. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. تهلاو لنا في روحكم والسلام عليكم.